وأنا أقول للشاب أوف اسمع اسمع، إذا طرقت باب واحدة لا تكذب، لا تصور لها الحياة الوردية، أنا راتبي كذا وأعيش بكذا، مسؤوليتي كذا، وأنا أقدر كذا ما أقدر كذا، وأدخل أسدا واضحا. إذا بديت حياتك بالكذب تسقط من عين زوجتك، بديت حياتك بالكذب أول من تسقط من عينها هي. ابدأ بالوضوح، أنا والله أريد كذا ما أقدر، أنا سعتي كذا كذا، أنا بس أريد كذا ما أقدر، أنا سعتي ليس بخلا وإنما لينفق ذو سعة، إيه أنا هذا نفقتي، هذا لا يكلف الله نفسا لو سعى، ربنا بالعبادة ما كلفني تتكلفيني. فادخل وضوح، إياك وتكذب، لا تضع قدم على قدم وتقولها الله لا أخذك للمحيط المتجمد الشمالي. أنا تعرفي برج خليفة حجزت لك سويت فوق على آخر طابق، أنا وأنتي حجزت شهر وراح أشتري لك رينج روفر برقم ثنائي، ها، وراح أعمل لك عرس يتحدث عنها أهل جزيرة الواقواق. لا تكذب ثم هي تتفاجأ وين ولا أنت حاجز لها، مش حاجز أصلا، ها، ويوم ما تريد تسفرها تأخذ الحديريات، ها، تأخذ أو الكورنيش تمشي فيها، بالله عليك من أحسن قطب الشمال متجمد ونبرد ويصيبك انفلونزا ولا كورنيش أبو ظبي، ها، لا احذر، كن واضحا يا بنت، أنا هذا أقدر عليه. أنت إذا لم توافق، هي إذا لم توافق ما في نصيب، وأنت تكبر في عينك، أنت تكبر في عين نفسك. وإذا وافقت ها ثم تفاجأت مشاكل وطلاق وكذا، وإذا رضيت أنت سقطت من عينها وسقطت من عين نفسك. فلهذا أنصح الشباب أدخل وتكلم بما تملك وما تقدر عليه ولا تكلف نفسك، هذه نصيحة أعطيك إياها من ذهب. نصيحة الثانية للشباب الآن، أبدأ بالشباب، الزواج ما هو نزوة، ما هو علاقة جسدية، ها، يعني بمعنى لا تقول والله الحرمة هذه صاروخ، ها، لا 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 لا، الجمال يذوب مع الزمن، اليوم الحلوة بعد 5 سنين بيذوب جمالها، وانت اليوم عضلات ومفتولة وكذا وجيم ومع وفيتامينات بعد 5 سنين يذوب، كل شيء يذوب يذوب، فالجمال يذوب مع الزمن. فإياك ثم إياك أن تظن أن الزواج نزوة أقضي شهوتي، ولا، الزواج أكبر من هذا، لهذا الله عز وجل رتب عليه تبعات نفقة وطلاق وعدة، لأن أنت مجرد ما دخلت في حياتك ارتبطت بحياتك وباسمك وبسمعتك وكل شيء، وهي كذلك ارتبطت بأوامرك وبعادات، هو شريكة حياة، اندماج. فلا تصور أنه نزوة خلاص أقضي وطري ويلا مع السلامة كل واحد في حاله، ما تستطيع. أنت يوم تتقدم على الزواج تقدم لبناء أسرة، حياة مستقرة، ليس فقط نزوة. النزوة لو كان الزواج نزوة لما جعل الله التبعات عليها أبدا. علم